تبادل المعلومات التقنية. الرئيسيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة من أخوكم محمد خلوق. إن شاء الله اليوم بغيت نتقاسم معكم واحد التطبيق يعني صراحة عجبني لتغيير الأصوات. على سبيل المثال مثلا بغينا نغيروا شي صوت عندنا في التليفون أو بغينا نمسحوا مع أصدقائنا نصيفطوا لهم شي أوديو في الواتساب ونغيروا الصوت مجرد المزح أو لأغراض أخرى. التطبيق هو هذا من غير صوت. ادخلوا ليه. هل توافق على منح من غير صوت؟ نديرو سماح. من غير صوت. مباشرة ملي كنحلو التطبيق وكنعطيو الصلاحية كيجينا بهاد الواجهة ومباشرة كيعطينا كنكليكيو على هاد ريكورد وكنبداو نسجلو الصوت ديالنا. وان شاء الله بقاو معايا باش ما كيعطينيش الامكانيه انني نسجل. حتى انا كنسجل في الشاشه غادي نقطع حتى نوقف التسجيل حتى نسجل واحد الصوت ونرجع لكم ان شاء الله. دابا سجلنا الصوت ديالنا وممكن اننا نشوفوا دابا اول ما كتكليكي على ايقاف الصوت مباشره كيديك لهاد الواجهه هادي اللي فيها روبو فيها تشايلد ألمان مارسيان. على سبيل المثال ندخلوا اي واحد نجربوا. غير صوت. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعين ومتابعات تبادل المعلومات التقنية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعين ومتابعات تبادل المعلومات التقنية. خلوق أحمد يحييكم. المهم هنا هادو الأصوات يعني كاين عدة أصوات هنا. المهم إلى مثلا ما عجبنا حتى شي صوت غادي نطلعوا لأول خيار فوق. أول خيار العادة نكليكيو عليه. حدد هدفك وانطلق. هنا العادة من غير صوت. هذا مجرد إشهار. المهم نتخطاوه. ملي كندخلو هنا كنلقاو بلي. هاد بلي هي كتعطينا الصوت الحقيقي يعني اللي سجلنا نسمعوه. من غير صوت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعين ومتابعات تبادل. المهم كنعاود كليكي باش يوقف. هنا عندنا جوج ديال الخيارات. خيار ديال المهم حنا بلاش من نمشيو ونشوفو 2019 صفر نديرو بلاي ونمشيو للخيار 2009 هو 50%. انا غادي نزيد شويه 63% وندير بلاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعين ومتابعات تبادل المعلومات التقنية. خلوق أحمد يحييكم. يمكن نزيد يمكن عاوتاني نرجع 2019 نقلب على الشريط 63%. انكليكي دوبل كليك وغادي نجرب صبعي 50% او ندير 25%. ندير 25% ونكليكي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المهم دابا انا كندير تجربة 25% 25%. 75%. عندنا الشريط التحتاني عاوتاني اللي هو 36%. وكاين شريط اخر 33%. يعني نشوفوا هاد الشريط الثاني اش غيعطينا. 78%. كليكيو. متابعين ومتابعات تبادل المعلومات التقنية. خلوق أحمد يحييكم. هذا ديال الزربة. نشوفوا التحتاني كاع 2019 0%. 88. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعين ومتابعات تبادل المعلومات التقنية. خلوق أحمد يحييكم. المهم هنا فيه عدة خيارات. هنا ممكن أنك تختاروا يعني إلا جيت نمشي بهذه الطريقة يعني الشرح غيطول.
ولكن كاينه واحد الطرق اخرى يعني اللي تعذر عليه انه يجرب صبعو. عندنا خيارات هنا اللي هما 2019 04 غادي نجرب صبعي. Yves Save. صاب يعني صابرة معروفة. Yves Navy. Yves Input Pitch. هنا هذا الخيار الاولاني نكليكي عليه. هذا الخيار هذا Yves هو Navy. Yves Input Pitch. نكليكي عليه. تم عرض لوحة المفات. هنا كيمكن لي نحدد 6 نحدد يعني الرقم اللي بغيت وندير. حسنا على سبيل المثال غادي ندير 2 1 مثلا حسنا وندير بلاي. Yves Tlé. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعين ومتابعات تبادل المعلومات التقنية. أحمد يحييكم. يعني والزر الثالث حتى هو والثاني حتى هو حتى هو نفس Yves الدير. Save. Yves Navy. Yves Input Pitch. حتى هو نفس الطريقة والثالث حتى هو نفس الطريقة. هنا كيبقى لنا إلا عندنا شي صوت مثلا من غير الصوت اللي سجلنا، إلا عندنا شي صوت يعني في شي قطعة موسيقية عندنا في التليفون أو صوت عندنا في الجهاز ديالنا، ممكن أننا نرجعو مرة بحال هكا، نرجعو عاوتاني مرة، وغادي نلقاو هنا 3 ديال الأزرار فوق الهوم. فوق الهوم عندنا زر محدد هو هذا اللي داخلين ليه، وفوق زر الرجوع عندنا زر ديال يعني الاشياء اللي سجلنا، وفوق زر سميتو ما نسيت سميتو، المهم الزر اللي حدا الهوم كنكليكيو عليه محدد. هذا بالنسبه للواجهه ديال التليفون ديالي بالعربيه، اذا كان الواجهه ديالو بالفرنسيه ربما كيتقلب. هنا ملي كندخلو يعني بحيث الازرار غير منطوقين 20,190,400 كنلقاو داكشي اللي عندنا، يعني التسجيلات اللي عندنا موسيقى او ملي كنلقاو الاسم ديال الاغنيه اللي عندنا حداها واحد الزر ها هو حتى هو غير منطوق مع الاسف، كنكليكيو عليه مباشره كيدينا لهاد الواجهه هادي نخدمو مثلا شايل. حتى هو نفس العمليه، نطلعو الفوق نفس العمليه ونخدمو هكا ها هو 50% 50% نرجعو صبعنا 67% 83%. قانون مشروع تبادل المعلومات التقنية. نرجع 21%. والتحتاني تا هو 20 مليون نفس الطريقة 33%. نجرو لهنا 92%. كيزرب هذا يعني. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم شوية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. وهذا هو التطبيق 92. انا نجر شويه 20%. ها هو ولا ثقيل. وهذا هو التطبيق. نتمنى من الله نكون توفقت في هذا الشرح. تحياتي واحتراماتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.